راني ديت بديل انا البارح، الناس تضحك علينا، كاين. C'est grave. يجيو les Marocains ويعطيهم صح، il faut les féliciter، يربحوك ب 3-0 بالضمه، داروا ضمه، il faut reconnaître. دركا ما لازمش نخبيو، هذوك يقول لك تكلم وكذايا وكذا، فهمت؟ ربحونا وال football تاعنا راهو en chute libre، catastrophe، et personne ne démissionne et personne n'ose dire. دي ارواح هنا بال fédération، بالدنيا كاع لازم تروح. Match de l'Algérie، tu as pris trois pages تاع الطريحه بثلاثة وتروح للدار، ربحت الا مع صومالي. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. كوارث كرة القدم الجزائرية، ما يحدث من إهانة لكل الفئات الشبانية من يوم لآخر. نتمنى اليوم أن تسير الأمور على أحسن ما يرام برحيل الجميع بعد الذي حدث أمس وبعد الذي حدث مع مختلف المنتخبات الشبانية. نتمنى اليوم الذي لا يريد أن يرى تسويد، كما يقال، لابد أن لا نسود كرة القدم أو طابلو تاع كرة القدم الجزائرية، لا يشاهد الحصة وانتهينا، لأن الأمر أصبح مقرف للكثير من الذين يريدون أن نطبل على مهازل كرة القدم الجزائرية. الذي يحدث لا يجب السكوت عليه، ويجب تحرك أعلى السلطات في هذا البلد لتنظيف ما يمكن أن ننظف من هذا المهازل التي أصبحت تعم كرة القدم الجزائرية بفضائح وإقصاءات بالجملة. قبل بعد هذه الفاجعة، مع أول فقرة في عدد اليوم، واللي هي التبهديلة الكبيرة التي حدثت أمس مع منتخب أقل من 17 سنة. الصورة معبرة ومعبرة جدا، صورة أناطوف وهو بالدموع والوالدة تاعو تواسيه من المدرجات عقب نهاية لقاء قسنطينة. هل الخروج المذل لأشبال رمان كان منتظرا بالنظر للمستوى الضعيف الذي ظهر به المنتخب منذ بداية الدورة؟ يجب أن نذكر أننا لم نفز إلا في مباراة واحدة فقط أمام الصومال، هذا الفريق أو هذا المنتخب الذي يشارك لأول مرة في هذه المنافسة، في مثل هذه المنافسات. فزنا على الصومال وفقط، بعدها صفعة ودرس كبير من منتخب السنغال، عقب ذلك تعادل بطعم الهزيمة رغم أننا تأهلنا، إلا أن منتخب الكونغو سيطر بالطول والعرض على منتخبنا الوطني في نيلسون مانديلا في ملعب براقي. عقب ذلك هزيمة مذلة أمس أمام منتخب مغربي كان قوي ربما، لكنه لم يكن بتلك القوة التي يفوز بها علينا بهذه النتيجة العريضة والتي كادت أن تكون أكثر، 3-0، خروج مذل لمنتخب أقل من 17 سنة بعد الخروج المذل لمنتخب أقل من 23، أقل من 20. منتخبنا الوطني الجزائري الأول أقصي عام ونصف من الحزن، عام ونصف من الحزن. أقصي في الدور الأول، المنتخب الأول خسرنا الذهاب إلى المونديال هنا بالجزائر بملعب البوليدة في مارس 2022. خسارة تلو الأخرى ومهازل تتواصل في كرة القدم الجزائرية دون أن يتحرك أحد لحد الآن. على كل حال، نبدأ من البداية أو من النهاية، من نهاية حلم هاد الشبان اللي كنا نتمناو بالحضور الجماهيري الكبير في قسنطينة أن يفرحوا الجمهور ويفرحونا على الأقل بالتأهل النصف نهائي، رغم أننا كنا نعلم في أعماق قلوبنا أننا منتخب لا يتمكن أو لن يتمكن من المرور للدور نصف نهائي. نبدأ بلقطات هذه المواجهة المذلة، ولأننا لا نريد أن نشاهد مثل هذه اللقطات، لكن معليش. على حسب اقوالهم اليوم، لو كان المنتخب اليوم مشكل من منتخب من الأكاديمية وفقط، فقط. لماذا اليوم نعتمد على لاعبين اللي هما صغار في السن وينشطوا هاد اللاعبين في أوروبا؟ وحنا لو نتكلموا على حساب المنطق كما يتكلموا هما، يا رضوان، اليوم أنت تقول الأكاديمية، هل الأكاديمية والتدريبات في الأكاديمية؟ تعوض المنافسة الرسميه. Jamais. لا تعوض مستحيل. المنافسة الرسميه. لا، وحتى في المنافسه الرسميه، في اللقاءات اللي كانت تلعب معاد، لما يلعبوا مع فرق من الغرب الجزائري ياخذوا ثلاثة أربعة، كانوا يفوزوا عليهم. يعني هذه الفرق أحسن من الأكاديمية اللي عندك، les soi-disant c'est les meilleurs. احنا كنا وقفنا لانه حبوا يوقفوا الاكاديميه. كنا نقولوا علاش les jeunes عندهم des contrats تحبسوهم؟ لازم يكملوا les contrats تاعهم. Mais اليوم انا نشوفوا النتيجة تاع العمل. رجعوا، ما لازم ترجعوا الاموال بالملايير التي صرفت على هذه الاكاديميات ولا انشاء الاكاديميات، على les salaires تاع الناس اللي كانت تخدم وعلى الناس اللي قعدت 4 سنين وهي تعمل. واليوم تقول لك انا نتحمل المسؤوليه. ايه، تحمل المسؤوليه، ندوك الخروبه نتيريو عليك، ما نديروش عليك، نتحمل المسؤوليه، moi j'assume. ايه، tu assumes. إيه. هاني ديت بديل انا البارح، الناس اللي تضحك علينا. كاين عقد، كاين اموال خديتها، كاين امور كثير صرفت من طرف الدولة الجزائرية باش ترجع انت الفرحة للجزائر. كيفاش دير لي تباديله ومن بعد تقول لي فقط نتحمل رضوان المسؤولية؟ انا لماذا كنت ننتظر الكثير من هذا المنتخب مع رزقي رمان؟ لانه تحدث سمير، في 2019 رزقي رمان كان مدرب للمنتخب الوطني لاقل من 15 سنه، وبعد ذلك صعد مع هذا المنتخب الى اليوم اللي هو اليوم مع هذا اللاعبين، يعرف اللاعبين جيدا، وكان عنده الوقت الكافي حتى يحضر منتخب جاهز لكاس افريقيا لاقل من 17 سنه، لانه الفئة العمرية نفس المدرب بعقلية مدرب مكون. لو ناخذ على سبيل المثال على انه هو المكون تاع هذا اللاعبين، كان عنده متسع من الوقت. واضح. علي بن شيخ، هل كنت تنتظر هذه المهزله، مهزله امس ومهزله لقاء السنغال ومهزله الكره الجزائرية في الشبان؟ راح نتكلموا عليها في الموضوع الموالي، لكن نبقاو في هذا المنتخب. امس شفنا المباراة مع بعض وكان الجميع مستاء. كنا عندنا هذيك حتى وفي قلبنا، على بالنا بلي صعب الامر، بصح قلنا لانه مباراة ديربي. كان طحنا مع نيجيريا ولا مع مالي ولا مع السنغال ولا منتخب اخر نخافوا اكثر. شفنا مالي اليوم كيفاش صال وجال. الحمد لله، قلنا الديربي مغاربي، حضور جماهيري كبير في قسنطينه. قلنا كل هذا ربما الجرينطا واللاعبين هذو اللي عندهم شوية امكانيات ممكن يصنعوا الفارق، لكن ما خسرناش 1-0، اللي غاضتنا 3-0. يعني في بلادك تخسر منافسه مثل هذه، كي تشوف هكذا تقول، انا قاعد نقول البارح لو كان خير تيليمينينا premier tour، لو كان اقصينا في الدور الاول احسن من هذه الهزيمة النكراء. واحد. ثانيا، انا اعتقد انه هذا المنتخب لو شارك في الاقصائيات للتاهل لنهائيات كاس افريقيا، لاننا ما درناش تاهل، ما درناش اقصائيات او تصفيات، تاهلنا مباشرة لاننا البلد المنظم. لو تاهلنا او شاركنا في الاقصائيات، بالتاكيد ما نتاهلوش لنهائيه كاس افريقيا بالمستوى اللي شاهدناه. Posez les questions، فيها 30 questions. صح. ماشي عليه، نجاوب بالعقل بك. قلت لي هل كنت تنتظر هاد la débâcle؟ نقول لك 50-50. لان علاش 50؟ 50% لان شفنا الفريق تاعنا مع la Somalie اللي مسكين فريق juste. وحنا باش ما parce que دوكا عندنا شوية l'expérience، باش ما يصيبوناش الناس سبايب، ما حبيناش نقولوا l'équipe تاعنا. انا واش تكلمت؟ قلت on a des individualités. اللي يفهم ال football ماذا بيا يسمع. فرديات. عندنا فرديات هكذا، des individualités، ça veut dire beaucoup de choses. وسكت. نوري لك هنا، لو كان توري لي غير les deux buts نوري لك بلي les preuves. عاود عطينا الاهداف تاع المغرب تاع امس. Bien sûr ما ماركيت، انت ماركيت الريح انت. ما ماركيت، صح. الله، اليوم قول عليا واش حبيت. هنا شوف هنا، عاود ولي اللور تمتم. من البدايه. عاود رجع اللور، عاود رجع اللور. استنى هنا، شوف. حبس هنا، دالو البالون، كلخلو. على كل حال الولد واش عليه، ça peut arriver، الولد بالو يحب يكوفري، بصح شوف هنا. صح، رجال touche. استنى، لا لا، هنا حبس هنا، شوف هنا يا اخي، دالو البالون. شوف، كاين joueur marocain واحد في ال point penalty à peu près، عندنا trois joueurs. نوري لك بلي حنايا l'équipe تاعنا، حبس، تخلي غير les espaces. شوف، trois joueurs على واحد، واحد كان مور le joueur marocain، واش يدير؟ يروح يسبق le joueur. وريها. مشيها. يروح يسبق le joueur، شوف. حبسها. شوف، حبس انا. Trois joueurs يشوفوا فيه، صح. شوف، ثلاثة، واحد فيهم ما حبس le joueur marocain. هنا توري لك بلي، c'est-à-dire قلت لك c'est des individualités. ما كاش قاعدة تلعب، صح. راهم يلعبوا كذا. شوف، وري، عاود تشوف البيت الاخر. Deuxième. لا. Deuxième. دوك c'est يجي. صح. لا، ماشي عن بزيسي. اه صح، deuxième but كيف كيف لعبوا، يعطيها entre les deux joueurs، موراه l'arrière central اللي لازم يكوفري. هنا وراه l'arrière latéral gauche، parce que l'arrière latéral gauche خدمته واش يدير؟ كي يكون البالون منه يولي pratiquement هو اللي بيرو، هو اللي يجي هكذا. ما كاش، عطاها ال joueur marocain jeune intelligent، عطاها entre deux، دخل راح. ما شوف هناك، شوف وين راح جري هذاك. Alors هذاك le Marocain وحده، شوف شوف، ماشي هذه، ماشي هذه، ماشي هذه، ماشي هذه. اي جاية بالعقل. معليش. فهمني كيفاش. Deuxième but هذوك يجي. شوف les شوف هنا لو كان تولي شوية اللور، c'est simple، ما كاين حتى واحد اللي وراه l'axe. يا سيدي، واحد طلع من les arrières centraux واللي مليح هو اللي لازم يكون couverture، هو اللي يغلق le champ. Bon، ما كانش. حنا واش كانوا يخدموا مال عليها؟ اسمح لي، تقول لي كانوا يخدموا، راح سقسي واحد، سقسي هاد الناس. انا ما تسقسينيش لي انا واش كانوا يخدموا. انا هنايا اريد برك باش الناس تفهم بلي كي نقول des individualités انا عارف واش راني نقول. ولكن les jeunes هادوما نقول لهم تبارك الله فيهم، لان مساكن داروا le maximum. هذاك واش قدروا. تعبوا، حبوا، نشكرهم على كل حال. ان شاء الله une autre fois peut-être d'autres يعاودوا يتسقموا. ولكن يا سي رضوان. نعم سي عليك. نروحوا الحقيقه، la réalité. واش هي la réalité؟ نقولوا الوزراء شباب والرياضة اللي جازوا ولا المسؤولين باللي l'Algérie a été éliminée en équipe A، l'équipe A a été éliminée en Coupe d'Afrique، Coupe du monde، OK؟ صح. Juste موراها شكون؟ U23. U20. U20، éliminée U20، زيد تحتها. ومن بعد خسرنا la finale تاع الشان. هذيك تاع بوقرا، لحقنا la finale، plus ou moins finale. في بلادنا. صح، ايوا في بلادنا وخسرنا، mais واش عليه، finale. ومن بعد وزنا هذه. U20، لا، U23. خسرنا U23، ما رحنا لا la Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique تاع les U20 تلعب، احنا ما كاشنا les U23، ما رحنا لا la Coupe d'Afrique، وبالتالي ما نروحوش les Jeux olympiques، يعني éliminés doublement. رانا والو، ما كاش. رانا éliminés de partout. ودوكا هذه les U17. وهذه دوكا U17. في بلادك. صح. هنا وراهم هنا les responsables، وراهم مسؤولين يقولوا اي stop، حبس. هنا في اي بلاد في العالم automatiquement il y a une réunion extraordinaire parce que c'est une débâcle، c'est une catastrophe nationale من ال A حتى ال U17. يا ناس، من ال A حتى ال U17 c'est une catastrophe nationale. قريب نقول لك وقيلا العالم يولي en berne. حبسوا. شكون هذا اللي كان مسؤول على كرة القدم؟ زقيولو يروح يسهل، هو واللي معاه كاع يروح ي démissionne. ما يحبوش ي démissionne parce qu'ils n'ont pas cette culture de démissionner. لازم السلطات يقولوا المروح، انتم كاع تروحوا، vous avez échoué. ابن عمي، وين رانا عايشين حنا؟ العالم كاع يمشي هكذا، غير حنا à part ولا كيفاه؟ صح. Vous avez échoué اخي. سيتو، ما نقولوش ما تعرفوش تخدموا اسدي، mais vous avez échoué. Quelqu'un quand il échoue كيف؟ La moindre des choses، يا كونوا واقعيين. La Coupe du monde، 14 entraîneurs حطوا démission، اكتبوها وحطوا la démission. ما نجمناش وتبارك الله، حنا نقول لكم يعطيكم صحه، سيتو، mais هنايا personne ne démissionne. Non seulement واحد ما ي démissionner، وزيد واحد ما يقول لهم روحوا. C'est grave. يجيو les Marocains ويعطيهم صح، il faut les féliciter، يربحوك ب 3-0 بالضمه، داروا ضمه. Il faut reconnaître، دركاتك ما لازمش نخبيو. هذوك يقول لك تكلموا كدايا وكذا، فهمت؟ ربحونا وال football تاعنا راهو en chute libre، catastrophe، et personne ne démissionne et personne n'ose dire. دي ارواح هنا بال fédération، بالدنيا كاع لازم تروح. صح. يا شي كارثه، مش بقى فوق هذا، واش حبيتوا؟ خلينا احنا نقولوا الكوارث تاع الفئات الشبانيه وكل الفئات في المدة الاخيرة دون ان يتحرك احد، وهذه معاك. وكي تتكلم يقول لك راكم ديروا لنا un tableau noir، علاش راكم تسودوا في الوضعيه، رانا ملاح. Parce que الناس راهي خابزه. اه صح. نحي les salaires، نحي les salaires، نحي les salaires كاع الناس هادو، نحي لهم salaire، قعدوا 200 ولا حبيتوا. صح. نبداو من البداية سمير، نبداو من البدايه. وكاين شهود عيان، كاين شهود عيان بعد هذه الصور تاع الاستقبال في قسنطينه. انا كنت هنا في مقر قناة الهداف وكانوا معايا شهود. حكمت قلبي وحكمت راسي، قلت هذا الفريق سيقصى وممكن بنتيجة عريضة بالنظر للبهرجه اللي كانت نائب رئيس او كان نائب ال DTN كان حاضر في الرحله، شفناه في الصور. الشيء الغريب انه رئيس الجمهوريه، الرجل الاول في هذا البلد، قال لك نحيوا لي كلمة فخامة رئيس الجمهوريه، كلمة فخامة نحيوها. هذا رئيس الجمهورية قال لك من قريب يقول لهم من فضلكم ما تشيتوليش، ما تقولوليش فخامه، قولوا لي السيد الرئيس ولا عادي. احنا الدراري تاع 16 سنة نستقبلوهم بهذه الطريقة وهم عندهم مباراة هامة لازم لهم التركيز. علي بن شيخ، انت كلاعب سابق، هل هذه ظروف تاع شبان يحضروا بمثل هذه الطريقة 48 ساعة قبل اللقاء؟ شوف رضوان، هاد الشيء هذايا كاين وين يعجب، كاين وين ما يعجبش. ماشي هذا الاستقبال، ماشي هو الخساره. ماشي هو السبب. ماشي هو السبب، لان شحال قعدوا؟ ممكن ساعه، زوج، ما عرفتش. قعدوا même pas. نقولوا ساعه، هذا والو. هادو les jeunes ياكلوا كاطو، يقصروا، الاخرين يديروا السياسه. ولات كل تسيس دركاتيك، خص غير تروح عند الخباز تسيس كاع، ولات سياسة بزاف. واش عليه؟ داروا الدور تاعهم كسياسه، ولكن المشكل تاع الخسارة ماشي هذا هو، ماشي هذا الخساره. ما عندكش une fédération، ça fait elle date depuis des années. on n'a plus de fédération، on n'a plus de responsables de football. on est à la recherche des responsables تاع الصح، معنى الكلمه. On est à la recherche des entraîneurs اللي صح تاع compétences يخدموا، تاع لازم des gens compétents يكونوا à la tête. هم ماشي هذا. واش عليه؟ هذا يتعارفوا منا كاطو، يحكيوا شويه، الاخرين داروا شوية سياسة وشوية غيطه وشوية بندير. واش عليه؟ نقولوا واش عليه هذه، بصح ماشي هذا هو الصح، ماشي هذا اللي خسرناه. الخسارة ça date depuis des années. et quand tu vois انت la liste حاطه من الفوق لتحت كاع éliminés. كاع éliminés. كاع éliminés، aucune réaction. انا ce qui me fait de la peine ماشي انا au contraire تلاقاو مسؤولين، واش عليه؟ ce qui me fait de la peine، y a pas de réaction de dire stop. شكون اللي ما ينجمش يقول حبسوا، حبسوا؟ كارثه، c'est une catastrophe nationale يا ناس. رئيس الحكومة هنا normalement يتدخل، يهضر مع وزير الشباب، قال واش هذا؟ وزير الشباب قلت له، قلت اخي، قلت انا il faut يتحرك يا اخي. لا هكذاك تجي وزير قاعد tranquille، غير الخساره، غير الخساره، وما يتحركش هكذا. tout le monde peut être في des postes هكذا. il faut réagir، ça c'est notre pays، c'est notre jeunesse et l'image de l'Algérie. Tu as pris trois pas jours طريحه بثلاثة وتروح للدار، ربحت الا مع صومالي، donc السينيغال ثلاثه. واش حبيتو؟ بالسيف. واش non خلينا، واش حب les jeunes؟ والله غير ما نومهمش كاع مساكن، ان شاء الله يا ربي ينجحوا في leur carrière، ولكن y a rien من depuis des années يا ناس، وحنا نتيريو la sonnette d'alarme. 9 سنين ولا 10 سنين احنا نتيريو ونقولوا يا ولدي ما كاش football، واحد اخرين يقولوا لهم non y a football، راكو تزوروا، كاش تقول انت؟ راكو تسودوا في. تسودوا l'image، oui bien sûr. اعطيوني les salaires، انا كان عمروا لي ندي برديده تاع des salaires. انا نقول لكم l'Algérie دركاتيك راهي première puissance mondiale في l'économie، في اي حاجه. كي نوليو نحن نكذبوا على البلاد هذه، حنا ما نقولوش هكذا، راكم vous êtes en train de mentir aux gens بلي الشباب اللي طلع قسنطينه، الشعب هذاك اللي طلع، sans parler de tout le peuple algérien، كان في التلفزيون، ومن بعد تشوف تاخذ ثلاثة هكذايا، ومن بعد هاتيك aucune réaction، واحد ما مسؤول ما يقول stop. به. حبس، la fédération هذه لازم تروح. انا نبيع للجمهور، نبيع للجمهور الرياضي الكريم، نبيع للجمهور الرياضي الكريم بعد الهدف الثاني.